السلام عليكم. اليوم غادي نتكلموا على مشكل كيأثر على عدد كبير نتاع المراهقين اللي هو الارجل المسطحه فالجوس. الا كنتي كتحس بالالم في المشي، كتصعب عليك الرياضة وكتعيا بزاف، بقى معايا حتى الاخير ديال الفيديو حيت عندنا الحل اللي غادي يريحك. الارجل المسطحه valgus او les pieds plats valgus كنعنيو بها ان القوس نتاع الرجل كيكون طايح والكاحل كيميل للداخل. النتيجة الم في الرجلين، الركابي والظهر، العيا بسرعة وصعوبة في الجري والقفز. اليوم Ortho بسمة جات وجابت لك الحل، des semelles orthopédiques sur mesure اللي هما سميلات طبية على القياس، كيتصاوبوا على حسب la correction اللي غتخصك في رجليك، وبالتالي كنصحوا الوضعية وترجع رجليك ديالك في المكان الصحيح نتاعها. كنقصوا الالام باش تقدر تمشي وتجري بلا مشاكل، وكنحسنوا من الاداء الرياضي نتاعك وكنحميوك من الاصابات. ما تخليش رجليك المسطحة يحرموك من الرياضة. زورونا في Ortho بسمة وخذوا السميلات اللي غادي تريحك وتعاونك. تواصل معنا على رقم 06 11 86 066 أو 025 95 73 27. حنا رهن الإشارة. ما تنساش دير j'aime، abonner باش تستافد من نصائح أخرى على صحة رجليك. سلامة.